اكو كلمة بمجتمعنا، هاي الكلمة اختزلت كل القيم، هاي الكلمة اختزلت كل المبادئ. هي كلمة من ثلاث حروف شبابنا، بس سبحان الله هاي الكلمة بيها كل قيمنا، اسمها عيب. كلمة عيب، هاي العيب بيها الكرم. عيب اكرم ضيفك، عيب اكرم جارك، عيب اكرم صاحبك. هاي الكلمة بيها المروءة. عيب اضبط حجاب أهلك، لا تخلي مرتك تطلع بزينتها، اللي تطلع بزينتها وزلمتها بصفها ديوث، هذا عيب. اضبط حجاب أهل بيتك. هاي الكلمة بيها الغيرة. عيب صاحبك يحتاجك وانت ما تلب احتياجه، عيب صاحبك يريد وقفتك وما توقف وياه. هاي الكلمة بيها الصدق. عيب تكذب، مو هيك نقول؟ هاي الكلمة بيها الإباء. عيب تخضع. هاي الكلمة بيها الصمود. عيب تنذل. هذه الكلمة بيها الإنسانية. عيب تأذي واحد، عيب تغلط على واحد. هاي الكلمة بيها العفة والحشمة. عيب تبتذل، عيب تنزل مستواك المستوى ما يليق بيك. هاي الكلمة بيها التربية. عيب تسوي كذا، عيب شي يقولون أنا ما ربيت أولادي، عيب شي يقولون أبويا ما رباني. شوف التربية بالكلمة، كلمة عيب. هاي الكلمة بيها عدم السرقة. عيب أبوك، عيب أمديدي، شي يقولون فلان ابن فلان باق لك، مو أني أحمل سمعة عشيرة، مو أني أحمل سمعة مذهب، أنا ابن مذهب وعقيدة، مو أني أحمل سمعة دين، أنا ابن دين. عيب، عيب هاي بيها الدين كله. شوف الدين بكلمة عيب. عيب شقول لله إذا ما أوقف أصلي، عيب ايش أقول لله إذا فطرت برمضان الناس كلها صايمة وأنا لازم لي لفة وألوج بيها. عيب الناس كلها طالعة تدق صدورها على الحسين وتمشي للحسين وتبذل أموالها للحسين وأنا قاعد ما أشاركها. شوف عيب الناس تعرف تقرأ قرآن وأنا كلمتين من القرآن ما حافظ. عيب الناس تسبح وأنا حتى تسبيح ما أعرف أسبح. عيب ما أعرف أتوضأ وأوقف وأصلي لله. تحب بعد أعدد لك عن العيب؟ لو اقتنعت هي عيب ثلاث حروف. شوف.